فأما ثمود فأما ثمود فأهلكوا بالطاغية. लाइव चल रहा हमारे लाइव चल रहा। الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. इसमें चलता بسم الله الرحمن الرحيم. रहने दो यार, खिलाओ मत तेरा लाइव चल। وأما عاد فأهلكوا بريح صرصر عاتية. سخرها عليهم سبع दिया है। فترى القوم فيها صرعى فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية فاهتري لهم من باقيه فاهتري لهم من باقيه. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق.